مرحبا، كيفكم؟ انا اسامة، وب vlog اليوم رح نروح على النيل مع رفيق علاء، واكيد رح اخذكم معنا. فالقصة هون هي انه نحن ما رح يعني طالعين لحالنا انا وهو رفيق، بس اكيد يعني ما معنا سيارة، ما بنحسن نسوق، فرح نطلع بالمترو. والمشكلة نحن ما بنعرف يعني محطات فين رح ننزل وهيك بالضبط، بس ان شاء الله يعني رح نعرف وما رح نضيع. طلعنا مترو الحلوية وقالوا لنا ننزل بمحطة اسمها محطة جمال عبد الناصر، فنزلنا فيها. Oh, I was like an animal. ايه يا حبيبي؟ فبس مشينا شوي ولا ما نلاقي حالنا غير وصلنا على النيل. ف يعني وصلنا بثواني الحمد لله، وما يعني ضعنا ولا صرنا اي شيء. She's a part-time model. She's a part-time model. She's a part-time model, giving me the cold shoulder. Too hot to hollow. How'd you get so cold, baby? Baby. هلا وصلنا على النيل، مشتين نطلع على اسمه ده، يا اما هنطلع برج القاهرة يا اما رح نطلع بال نطلع على اسمه ده الفلوق. Spot the cat. لا لا، معي أكل. مفترسة. مفترسة. والله العظيم يا ابني طلعوا عليها عاملة كده. شرسة. عار. Met this girl late last year. She said, don't you worry if I disappear. I told her I'm not really looking for another mistake. I called an old friend thinking that the trouble would wait. But then I jumped right in a week later, returned. I reckon she was only looking for a lover to burn. But I gave her my time for 2 or 3 nights. Then I put it on pause until the moment was right. I went away for months until our paths crossed again. She told me I was never looking for a friend. Maybe you could swing by my room around 10. Baby, bring the lemon and a bottle of gin. We'll be in between the sheets till the late AM. Baby, if you wanted me, then you should've just said she's singing. Don't with my love. That heart is so cold. All over my own. I don't wanna know that, babe. Don't with my love. ايش؟ ايه ده، هم رابطين الاكل بدماغهم. بص كاتب يا نهار M أسود. Y M ال H H T M ال Take aim and reload. I don't wanna know that, babe. Don't with my love. That heart is so cold. All over my own. I don't wanna know that. فانه اول شيء كنا مقررين نطلع بهدول القوارب اللي بيمشوا على النيل، بس انه بعدين فكرنا قلنا حالنا انه هم رح تخلص بسرعة، وكمان سعرها غالي وممله، يعني رح نمشي بس بالنيل وبعدين ايش الفايدة يعني. فقررنا نروح على برج القاهرة اللي هو كان يعني مشينا فوق الكوبري فوق النيل لحتى وصلنا له، مشينا يعني فورا، والطريق كان بيجنن مثل ما انكم شايفين. هلا رح تشوفوا باللقطات الجاية. There's a road I know I must go. Even though I tell myself that road is closed. Listen, lonely seabird, you've been away from there too long, all too long. I don't listen to the news no more. Backing around the clock, you just don't seem to care. This world isn't big enough to keep me away from you. I'm from you. فنحن هلا وصلنا، عم اخذنا تذاكر لنطلع برج القاهرة، ومثل ما انتم شايفين او ما بعرف اذا انتم شايفين ولا لا، بس ال line هذا هو ال line كلياته. فرح نشوفكم بعد يعني 4 ساعات هيك شيء. اقعد جنبي، تعال sit. ولا ليلي. احنا قعدت على الارض لانه تعبنا، صرنا ساعة ساعة نمشي ولساتنا قاعدين بال line، يعني لساتنا عم نستنى. بجد؟ صوروني؟ تفضل صور، انا رح اصورهم كمان. Hello there. You've been away from land too long. Oh, too long. Suddenly you're with me. I tell you you're not there. Like a ghost, you haunt me. You found. فانا الموضوع عن جد يعني مو clickbait، مو هذا عنوان بس مشان تدخل على الفيديو، لا نحن استنينا 4 ساعات بال line، فانه يعني موضوع بيستحق للانتظار، بس الموضوع عادي لانه يعني تعرفنا على ناس هنيك يعني بال line ذات نفسهم من كثر ما وقفنا وملينا يعني. بس هيك شباب vlog اليوم، لو تكونوا تعملوا like، تقولوا لي فين بدكم نروح اذا انتم يعني عايشين مصر او بدكم تشوفوا منطقة بمصر، اكتبوا لنا اياها مشان نروح عليها تحت ال comment. وبس لا تنسوا كمان تشتركوا بالقناة وما تكونوا مشتركين، اضغطوا على زر ال like مشان فلوجات اكثر، وبشوفكم فيديو جاي، ومع السلامة.